مخوف هو هذا اليوم الأخير اللي فيه تنتهي الأرض، تنتهي السماء بكل مكوناتها، تنتهي حياة الإنسان على الأرض. يوم مخيف جدا ويوم مهم جدا، بيسموه الألماني اليوم الأصغر، أصغر يوم يعني، لأن ربنا هيجي في ثواني ينهي الأرض والسماء بكلمة من فمه، زي ما بكلمة من فمه قال لتكن أرض وتكن سماء، أيضا هينهي فترة الأرض دي كلها بكلمة من فمه. اللي عايز منكم يعرف علامات نهاية الأيام يقرأ إنجيل الحد الصغير ده، اسمه الحد الصغير. عارفين الكالندر القبطي فيها 12 شهر زائد شهر صغير كده اسمه شهر النسي. ليه الشهر ده موجود؟ عشان عندنا مثلا في الشهر العادي بتاعنا في أي شهور 30 يوم وفي شهور 31 يوم. في القبط لا، في القبط ال 12 شهر 30 يوم عشان تبقى سهل في التنظيم، والخمس أيام الفاضلين دول أو 6 حسب الكالندر يحطوهم في آخر الفترة ويسموهم الشهر الصغير، الشهر الصغير. قراءات النهارده هو الحد بتاع النسي دوت بيسميه نسي كأنها الأيام المنسية يعني، أو الشهر الصغير، كلها بتتكلم عن نهاية الأيام، عن مجيء ربنا يسوع. سواء بولس الرسول اللي بيتكلم في التسالونيك الثانية عن علامات مجيء ربنا يسوع، أو الكسيليكون في بطرس الثانية 2، أو إنجيل متى النهارده زي ما سمعتوا، كل القراءات تتكلم عن نهاية الأيام والاستعداد لمجيء ربنا يسوع. صدقوني أحبائي، لا يوجد شيء في الحياة أهم أبداً من أن احنا نستعد لهذا اليوم، مهما كانت حياتنا، مهما كانت حياتنا فقيرة أو غنية، أقصد يعني في النعمة أو في العمل أو في المال أو في النجاح أو في الفشل عكس يعني. فيجب أن هذا اليوم يأخذ من اهتمامنا الكثير. احنا لو بنعمل فرح، حد يتجوز، نقعد سنة نهتم بيه، سنة كاملة، اهتمام كامل، نفكر في كل صغيرة وكبيرة، مين هيحضر، مين هيكون حاضر في الفرح، مين هيعمل فرح، أي كنيسة، اللبس، المعازيم، الأكل، الشرب، السفر، كل شيء. لكن يوم عظيم زي كده هو يوم فرح بالنسبة للنفس البشرية، يوم فرح بالنسبة للنفس السعيدة اللي منتظرة حياتها مع ربنا يسوع، حياة أبدية. تعدى حياتنا ونقول يعني هيحصل ايه اللي ماشيين مع ربنا. ما أقل استعدادنا لهذا اليوم. معظمنا ماشيين في الحياة زي ما بيحصل، زي ما تيجي يعني، جد خير خير، لدرجة إن في ناس كتير ممكن يتكلم ببساطة يقول يعني ما أنا رايح جهنم ورايح جهنم. ببساطة كده تكون مستعد إنك تفقد أبديتك. أصل رايح جهنم دي لها معنى وحش. معناها الوحش إنك أنت مستعد إنك تنفصل عن المسيح، وده ضد الكتاب المقدس، ضد محبة ربنا، ضد تعب ربنا من أجلك، ضد إنجيل ربنا يسوع، ضد رسالة روميا إصحاح 8 من سيفصلنا عن محبة المسيح؟ ولا عنف ولا عدو ولا قوات ولا أي شيء، ولا تعب ولا آلام ولا ضيقات. أحبائي، هذا اليوم المهموم يجب أن يأخذ من اهتمامنا كثيرا. صراحة الأناجيل كلها اهتمت بهذه القصة، مجيء ربنا يسوع جدا. بل ربنا يسوع نفسه كان في كل كلمة، كل وعظة يقول لهم ملكوت السماوات قد اقترب منكم ملكوت السماوات، توبوا وارجعوا لتمحى خطاياكم. كل كتاب يتكلم عن مجيء ربنا يسوع، أو بالأحرى عن نهاية أيامنا. وبالنسبة للعالم
نهاية العالم هي الخط الفاصل بين حياة وحياة، لكن بالنسبة لكل واحد مننا نهاية أيامه هي نهاية العالم. نهاية العالم على بعضه هتحصل في يوم، وعلاماته مكتوبة في الكتاب المقدس زي ما سمعنا النهارده في القراءات. لكن نهاية العالم بالنسبة لكل واحد مننا هو آخر يوم في حياته، هو ده اليوم الصغير بتاعه، وهو دوت اليوم اللي هنجد فيه قدام ربنا. يجب أن نكون مستعدين. ربنا أعطى علامات من أجل أن كل ما نشوف نوع منها نفتكر والأخ الآية أبدية على الأبواب أو قريبة أو حتى لو بعيدة، لكن هي في علامات موجودة منها. لأن حتى سفر الرؤيا لما ربنا أعطاه القديس يوحنا أعطى منه علامات كثيرة بالفعل حصلت. علامات كثيرة بالفعل حصلت، ما اداش علامات بس آخر يوم، لا، علامات فترة كاملة. نلخص العلامات مجيء ربنا يسوع إلى علامات في السماء، وعلامات على الأرض، وعلامات في نفسية الإنسان أو في داخل الإنسان. علامات في السماء يعني سهلة، تقريبا في بداية أمر وفي نهاية أمر تتزعزع الأمور. يعني في بداية الحياة على هذا الكون هذه الأرض كانت الدنيا متزعزعة جدا، كانت الأرض ملتهبة نار، مش كده، ما فيش في زراعة، كانت العلاقات بين الأجرام السماوية وبعضها لسه ما تكونتش مظبوط. تقسيم السماء نفسها الكتلة الملتهبة دي إلى النجوم وكواكب والأرض والشمس وغيره كان لسه ما تمش. وأيضا في نهاية الأيام هيكون في زعزعة كثيرة في قوانين الكون، القوانين اللي بتربط بين المجرات السماوية وبعضها. يقول الكتاب على بعضه يعني في كل المواقع إنها تكون في علامات عظيمة في السماء. وعظيمة يعني مش مجرد إن نيزك ينزل زي ما بيحصل، مش مجرد إن يكون في عواصف ورعد، لكن أكتر من كده. علامات جبارة، يعني بلغة العلم ولا باللغة اللي احنا فيها ممكن نسميها ميجا فينومين. يعني ميجا يعني حاجة كبيرة جدا. هيحصل طبعا في الشمس علامات. ربنا يسوع قال الشمس تظلم، وزمان كانوا العلماء يقولوا عليه الشمس تظلم لما هو النور نفسه، النور نفسه يظلم ازاي؟ طبعا الشمس كتلة طاقة بتجري، فلا بد انها تظلم ولو جزئيا. وحتى العلماء بدأوا يثبتوا الكلام ده، ان الشمس اصبح فيها ثقوب سوداء كده، معناه ان الشمس فعلا بحسب كلام ربنا يسوع الذي لا يزول ابدا بدأت تظلم. هيكون في علامات جبارة جدا في النجوم. النجوم دي مليارات المليارات، أرقام مهولة، لكن ربنا حافظها بقانون واحد إلهي عظيم. القانون دوت لا يسمح إن نجم يخبط في نجم، ولا نجم يقترب من الأرض أو كوكب يقترب من الأرض ويخبط فيها، ما يسمحش، لأن القانون في منتهى الدقة. لكن القانون دوت ما دام نهاية الأيام اقتربت ربنا يسمح إن يتزعزع بعض الشيء، يحصل بقى يعني انفجارات يمكن الناس تراها بالعين أو بالتلسكوب، والناس تبدأ تحس إن في شيء. وجراء الكلام دوت ممكن يسقط جزء من نجم أو كوكب على الأرض ويخترق الطبقة الخارجية بتاع الأرض، تحصل براكين وزلازل وتسوناميز كتيرة ربنا يسوع يتكلم عنها. في نهاية الأيام لا بد أن يكون في أمر يهز سلام الإنسان، أو بمعنى آخر يهز نسيان الإنسان. أصل ساعات الإنسان ينسى ربنا وينسى الحياة الأبدية وينسى في طريقه كل شيء، فربنا ينبهه في الأول بصوت لطيف خفيف: حبيبي اصحى، قوم ارجع. الإنسان لو ما انتبهش وربنا عشان بيخاف على الإنسان يروح ربنا يزلزل حياة الإنسان كده بسيط، جرسة ود، قلم خفيف. الإنسان لو ما انتبهش ربنا يزلزل في حياته أمور كبيرة عشان يبدأ يصحى ويرجع لأبديته. فربنا يدي علامات في السماء، وعلامات دي
أصل احنا عارفين الأرض حتى نفسها مرتبطة بالأجرام السماوية، يعني تغيير في حركة القمر أو في بعد القمر هيأثر على المد والجذر بتاع البحار والأنهار والمحيطات، وهيأثر على كل الأرضية. حتى ساعات يقولوا للشمس مش القمر لو طلع بكامله الناس ما بتعرفش تنام، في تأثير، في ناس ما بتعرفش تنام لو القمر كامل حتى لو كان تأثير نفسي، لكن بالفعل في تأثيرات حقيقية كبيرة جدا بين القمر أقرب كوكب لنا وبين الأرض. عايز أقول هيحصل علامات كبيرة في السماء. في الأرض هنا هتحصل علامات زي ما سمعتوا، في البحر علامات جبارة، براكين، زلازل، وهيحصل أيضا اضطرابات في القوانين الطبيعية زي ما قلت لكم. ثالث علامة تحصل في الإنسان نفسه قالها ربنا يسوع، إنه يعني عندما يأتي ابن الإنسان لعله يجد الإيمان على الأرض، الإيمان هيضعف. وده حصل وما حصلش؟ حصل كتير جدا النهارده في البلاد اللي كانت كلها تدين بالمسيحية وكلها أماكن صلاة وعبادة، كنايس، شوارع مسيحية، مناطق مسيحية، كلها أصبحت النهارده بالأكثرية في قبضة الشيطان. أصبح اللي بيؤمن بالمسيح هم أقل من الذي لا يؤمن بالمسيح. وناس كتير وانتم عارفين حتى في مدارسنا هنا أولادنا ممكن جدا يتكسفوا إنهم يقولوا إنهم مسيحيين. ممكن لو قلتوا في المدارس أولادكم يعني إن كنت الأسبوع اللي حد دوت في الكنيسة ولا بعديه ولا بعديه، يضحكوا عليهم، ممكن يستهزئوا بيهم. تصوروا والأولاد كل مرة الكنيسة ما راحش الكنيسة تعمل في الكنيسة. أصبح في حرب ضد الإيمان. الحرب في أوروبا من اللي كانوا مسيحيين أشد من أي فئة أخرى، تحولوا إلى أعداء الإيمان. عايز أقول المسيح قال الإيمان هيبقى ضعيف، وده يحصل. قال كمان إن كثرة الإثم تبرد محبة الكثيرين، يعني من كتر الخطية محبة تضيع. خطية تخلي محبتك لربنا تبقى فاترة، ما أنت مش فاضي الإنسان لربنا، والخطية تخلي الإنسان مغلف بطبقة عازلة تمنع إنه يشوف شمس ربنا يسوع. خطية تعزل الإنسان عن ربنا، الشهوات النجسة والرديئة النهارده ما أكثرها في كل خطوة. عشان كده انتبهوا لألا تكون محبتكم لربنا اتغيرت. كل واحد يفحص قلبه تماما، هل محبة ربنا زي زمان، ولا في الخط الطبيعي انها بتنمو وتكتر، ولا هي بردت خالص؟ محبة الإنسان لربنا بتبرد. الكتاب بيقول محبة الاسم تبرد محبة الكثيرين، وساب التعبير مفتوح، سواء هي محبة ربنا أو محبة الإنسان. فمحبة الإنسان للإنسان أيضا تبرد. الإنسان يبقى عنده أهم شيء ذاته. على المستوى الكبير بصوا مثلا لبلد زي أمريكا. أمريكا دي هي بلد يقال لها مسيحية، بس هي مش مسيحية جوهرية. أمريكا دي عندها أنانية رهيبة. يعني مثلا في حربها ضد العراق موتوا حوالي 1,000,000 واحد تحت أي مسمى. تموت 1,000,000 واحد من بلد. محبة؟ لا، دي قلة محبة. إنسانية؟ دي قلة إنسانية. حق إنسان ده ولا حق حتى عند الحيوانات. عايز أقول على المستوى الكبير البلاد، بل كل بلد عندها أنانية شديدة، أنا وبس. وعلى مستوى الفرد ممكن الإنسان حتى جوه الكنيسة يبدأ بعض الناس ما يحتملوش بعضهم. أصل المحبة لها علامة كبيرة. لو احتملت أخوك واحتملت أختك في ضعفهم تبان المحبة أو قلتها. المحبة مش إنك تحب واحد يحبك، أي فضل لك، لكن المحبة إنك تحب من يسيء ليك، اللي بيتعبك، اللي بيضايقك، اللي هو أنت مش محتملك تحبه. أحبائي، أنا بقول لكم كده عشان تنتبهوا، لألا يكون في شيء من هذه الأمور تسلل إلى حياتنا.
طب يعني ايه كثرة الاسم؟ كثرة الاسم يعني الخطية اللي بتزيد. يقول في عبرين 12 الخطية المحيطة بنا بسهولة. فالخطية سهلة دلوقتي، زمان كانت الخطية صعبة. عشان الإنسان يدور على منظر وحش أو يدور على عمل وحش أو فكر وحش كان صعب إنه يلاقيه حتى لو عايز. النهارده في كل مكان وفي كل قناة وفي كل جهاز ممكن تلاقي أفكار رديئة ومناظر رديئة. إذا محتاجين بالأكثر النهارده نفتح عيوننا على الحياة الأبدية ونستعد، نكون مستعدين. من ضمن العلامات اللي تحصل على الأرض إن يظهر ضد المسيح المقاوم المرتفع على كل بدعة الله، يظهر يبدأ يحاول يقنع الناس إن هو المسيح المنتظر. ناس كتير لأنها فقدت البوصلة بتاعتها تمشي وراه، فقدت الاتجاه الروحي، فقدت المعرفة الحقيقية للكتاب المقدس، يبدأوا ينسوا كلمة ربنا. وللأسف يتبع هذا المضل ضد المسيح كم كبير جدا جدا من الناس. أحبائي، العلامات واضحة كثيرة صريحة وسهلة. ونقرأ كمان في سفر الرؤيا يعني كله علامات الاستعداد لمجيء ربنا يسوع. الأهم من ده كله إن كيف أستعد لمجيء ربنا يسوع. كيف؟ إزاي الواحد يستعد لمجيء ربنا يسوع؟ عايز أديكم واجب صغير وسهل. النهارده كلكم حافظين المزمور الأول. خد وصايا المزمور الأول وعيش بيها كأحد الاستعدادات للحياة الأبدية. ما تقولش لسه بدري، ربنا يديك العمر طويل. وما تقولش فين احنا مش شايفين، لا، العلامات كتيرة ظاهرة. وما تقولش ما أنا كويس، لا، افحص نفسك كويس في نور الإنجيل، في نور الصلاة ونور أب الاعتراف والإرشاد الروحي. مزمور الطوبى للرجل. كلمة رجل هنا بمعناها إنسان، مش معناها رجل ومرأة، لا، معناها إنسان. طوبى للإنسان الذي لم يسلك في مشورة المنافقين. يا بخت الإنسان اللي ما يختارش طريق الشر. لو بنختار طريق الشر حتى نسقط يتفضل يقوم بسرعة، وربنا مستعد ينسى كل الخطايا. الإنسان التائب من قلبه ربنا يقول الإنسان ده ما غلطش، يمحو كل خطاياه ينساها، بس قدم توبة، قدم اعتراف صادق وأمين، قدم نية كاملة إنك أنت تقلع عن الخطية. طوبى للرجل الذي لم يسلك في مشورة المنافقين. يعني ايه منافقين؟ واحد يجي في وشك يقول لك أنا بحبك من وراك بكرهك، لا، مش هو ده المنافق. طبعا ده منافق برضه، بس المنافق بتاع صح واحد المزمور الأول دوت هو الإنسان يقول لربنا يا رب أنا بحبك جدا. أنا مسيح، يمكن بيقرأ في الإنجيل، يمكن بيصلي، بس بعد كده يروح يمشي ورا عدو ربنا الشيطان. يبقى ساعة مع ربنا وساعة مع الشيطان. اللي ربنا بحبك، ربنا يقول له أنت منافق. لو تحبني عيش معايا وخلي حياتك بتمشي حسب الطريق اللي أنا برسمه لك، مش طريق الشر والخطية والنجاسة والكراهية والعداوات. ده كل الطريق لا تمجد ربنا وليس طريق ربنا. المنافق في المزمور الأول والإنسان يقول ربنا بحبك، يروح من ورايا يقول الشيطان أنا موجود فيك. ما ينفعش. الإنسان اللي يقول أنا بحب كل ولاد ربنا وفي نفس الوقت عنده لستة من ناس بيكرههم، ده منافق، لأنه لا يعرف أنه محب. الإنسان اللي عاوز يعيش ساعة لربه وساعة لقلبه بالمعنى العالمي، ده منافق. باختصار المنافق هو الإنسان اللي مش عارف يحدد يعيش مع ربنا ولا يعيش مع الشيطان والعالم. إذن الكتاب يطوب الإنسان الذي لم يسلك في مشورة المنافقين، وحتى في طريق الخطاة لم يقف. وانت في بيتك قدام التلفزيون أو قدام الشات في الإنترنت أو فيسبوك أو الجروب كلها،
انتبه لئلا تكون بتسلك طريق المنافقين وانت مش واخد بالك، تقول لا هو عادي. وعلى فكره الشيطان هيجي في ودنك يقول لك ما يهمكش، ده العالم كله بيعمل كده، ده شيء عادي جدا. واحد تاني يدي اسم كده غريب لطريق المنافقين. صحيح يقول لك ثقافه، اصل انا ساعات بشوف ثقافه. شوف ثقافه يعني ايه؟ لا حاجات كده يعني حاجات وحشه. لا ده اللي هي ثقافه ولا هي طريق سليم، ده طريق المنافقين. انك انت في هذه اللحظه بتكون قررت انك تتبع واحد تاني غير ربنا. بينما اجمل ما قيل عن الثلاث فتية القديسين انهم قالوا ايه؟ نتبعك يا رب بكل قلوبنا، بكل القلب نتبعك يا رب. قالوا الكلام ده وهم داخلين على النار. قالوا الكلام ده وسط النار. جمع عزاريا وسبح ربنا يقول نتبعك يا رب بكل قلبنا، بكل طريقنا، بكل حواسنا نتبعك. والسؤال هنا بالنسبة لطريق المنافقين، هذا هو إنسان يتبع ربنا بعين وبالعين الآخر يتبع العالم والشيطان. يتبع ربنا صباحا في القداس ومساء يتبع الآخر. يتبع يعني مثلا زي الإنسان في الكنيسة التقوى والورع، وفي العالم والعمل يعيش زي العالم، يشرب زي ما بيشربوا، يتكلم زي ما بيتكلموا، ويعيش زي ما هم عايشين. ما ينفعش. طوبى للإنسان الذي لم يسلك في طريق المنافقين وفي طريق الله لم يقف وفي مجلس المستهزئين لم يجلس. أنا مش هقدر الليلي بس الباقي يسيبوا تأملاتكم في البيت ودراستكم في الإنترنت. الإنترنت حاجة عظيمة. ممكن الإنسان يحط كده المزمور الأول ويطلع التأملات عندنا في الكنيسة مليانة. الإنسان الذي لا يجلس في مجلس المستهزئين، واحد يجلس في جلسة ليس فيها اسم ربنا وليس فيها مجد ربنا ولا كلمة عن ربنا، والإنسان يقول معلش أنا هعمل إيه غصب عني. لو جلست حتى وحدك ودخلت عن طريق الإنترنت في حوار مع إنسان أو إنسانة غير مؤمنة كلام لا يليق بولاد ربنا، يبقى أنت جلست ولو وحدك في مجلس مستهزئين. خلي بالك، لأن حتى الإنترنت ده المفروض يمجد ربنا. فعلا الإنترنت ده شيء عظيم، بيستخدمه بس كويس. يعني رسالة ربنا اللي وصلت لكل العالم دي، الإنجيل، شرح الإنجيل، أقوال الآباء، الأسرار الكنيسة، كله على النت النهارده. كل حتة في العالم يضرب زرار، يدوس دوسة كده يخش له أشياء مقدسة أو العكس. عشان كده عايز انبهكم، اوعى تجلس في مجلس مستهزئين. لسان المستهزئ ده اللي هو حياته فيها استهزاء. يقال عن الخمره كده في الكتاب المقدس انها مستهزئه. المجلس اللي فيه شرب، المجلس اللي فيه كلام لا يليق بولاد ربنا، المجلس اللي فيه افكار ضد ربنا دوت يفرق تهرب منه. لكن في ناموس الرب ارادته وفي ناموسه يلهث نهارا وليلا. كلمة ربنا على طول على لسانه. كلمة ربنا يتكلم بها ويعلم بها أولاده، يشرحها لإخواته، يأمل بها. لسانه مليان من آيات ربنا، مليان من مواقف من الكتاب المقدس جميلة، مواقف تعليمية من العهد القديم والعهد الجديد. ده الإنسان اللي عايز يعيش مع ربنا. لكن الإنسان اللي يجلس في مجلس المستهزئين للأسف ملوش مكان مع ربنا. أحبائي، يجب أن ونختار صح، ونقرر صح، ونختار ولا نحتار بين ربنا وبين العالم. الأمر واضح، نختار كل اللي ربنا يقوله. طوبى الإنسان الذي لم يسلك في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاب لم يقف، في مجلس المستهزئين لا يجلس، لكن في ناموس الرب إرادته. يعني كل اللي بيعمله حسب وصية ربنا. إن عمل خير حسب مشيئة ربنا، إن سامح بحسب وصية ربنا، وإن حب بحسب وصية ربنا، وإن عاش في الطهارة بحسب وصية ربنا. الإنسان ضد ربنا كل ما هو ضد وصية ربنا ما يعملوش. وإن سقط مرة يكون بسرعة،
وإن سخط 7 مرات في اليوم يقوم أيضا بسرعة ويعتذر لربنا، يروح لأب اعترافه، يقدم توبة قدام ربنا في حضور أب الاعتراف، ويبدأ حياة جديدة. أرجوكم انتبهوا الكلام دوت، عشان ده كلام الحياة الأبدية. كنيستنا الواعية الجميلة تدينا في نهاية رأس السنة القبطية إنذار، وخلي بالكم السنة بدأت من سنة بالظبط وانتهت اهي. حياتنا أيضا بدأت ولازم تنتهي. نيجي برضو عند نهاية السنة الميلادية، الكنيسة تفكرنا بنهاية العالم. أحبائي، كل إنسان عايز يعيش مع ربنا يكون حاطط قدامه كده الأبدية هدف، لأنه في الأبدية هو الحياة مع ربنا.